احنا وصفه الشعر الابيض سريعا كده. الشعر الابيض دهن التعبان وتحط عليه زيت سمسم معايير متساويه مدام روحيه. معلقه دهن تعبان، معلقه زيت سمسم، زيت سمسم معلقه، وزيت جنين، جنين قمح، وزيت معلقة دهن التعبان، وزيت دهن التعبان. يبقى معايير متساويه. بيتحط بقى على الشيب بس ولا على الشعر عموما؟ بيتحط على الشعر كله، هو بيغذي شعرايه عظيمه. فانت مع الوقت المنبت الشعرايه البيضاء دي دليل على ان شعرايه طالعه ميته. صحيح، البصيلات ميته. فانت المره الجايه هتلاقي شعرايه البيضاء دي وقعت وطلعت مكانها شعرايه بلونها الطبيعي متغذيه. هنقول برضو السن الكبير مش هنسود شعرهم، احنا مش هنقول مستحيل، مش هيغير اللون يعني كومبليتلي، لكن هيقلل، هتقلل طبعا نسبه الابيض ده، هيقل، هتصبغ في فتره قليله اكتر يعني. كويس جدا.